شافوا النبل شابيج علي راح اريد ون ويا الحسين احنا فوقه بدي اروح لك يا حسين شلون انحليت فوق وليدك انا حنا فوق وصفق راحين علي راح ويا الحسين وصاحب صوت صاح الحسين يا زينب علي راح يا خويا ظلمت الدنيا علي يا خويا ظلمت الدنيا علي يقول جابوا بالقلب لجماتني شان تمدد ويا علي الأكبر على التربان تجوي جروح قلب حسين نيران والتمن خواته بقلب لهفان تمن بالخيمة سوى مجلس عزاء علويات بالخيمة والحسين يمهنها تقول عمته تشوف حاله بقلب حيران حيران تتشمت يا خويا اليوم عدوان الله يعين قلبك ويعين قلب الوالدة ليلى سولف ويا وليدها تقول له ليلة تلقته وتصيح يا ابني بين الغروب يوم ولا تذبني فدوى روح لهاي الدمعة قل له هاي إلك مواساة يا أبا عبد الله تدري الليل من نومي سلبني مصاوك يا الولد سيب لدلالي عذبني يا يمه وغير أحوالي تعوف امك ابد ما كانت ببالي خابت يا الولد من بعدك امالي خابت يا الولد من بعدك ظنوني انهدم حيلي عليك وراح عن عيوني مولاتي زينب تقول شفت الحسين على جسد الأكبر يقول بني علي على الدنيا بعدك العفا يقول صحت بصوت مولاتي زينب تقول صحت بصوت وولدا وعليا الإمام الحسين يرجع يجي لمولاتي زينب يقولها أخي زينب ألا تعلمين إن خدرك أعز علي من ولدي علي الله يا أبا عبد الله انكسر صبره وجرا وياه ودليل بنار حزن الولد أبو علي وياه أخذ حيل علي حسيت أخذ حيل علي حسيت وياه انحنى ضاري وعلي راح من رادوا يطلعون العلويات بالسبي يوم 11 من المحرم تخيل وياي العلويات على النوق الهزيلة راس الحسين راس العباس راس الأكبر القاسم عبد الله الرضيع الأنصار الأحباب كلها على الرماح لكن الأجساد مطروحة على رمضاء كربلاء الليلة نريد نودع الأكبر ويا الحسين فدوى روح لدمعتك يا عمي فدوى روح لهاي الدمعة صغير ويبكي على الحسين صغير ونشاف صغير وقلبه محترق ويا الحسين وعلى مصيبة الحسين مولاتي زينب
الله يساعد قلبك على هذا المصاب. ليلى تباوع على وليدها وتسولف ويا حاد النوق، تقول له على هونك يا الحدية النوق بيا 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 عزيز الروح ظل فوق الوطية يا يمه. ريض لي اريد اودعنا الشفية، اريد اشتم هدومه شوية مالك واقول لها يا يمه شلون حالك الولد يا يمه. نوم القاع يا يمه شحلالك يمه تتالك يطقني وما مشالك. اليوم اصبح وذر والامس يماي الاكبر يا نبع الروح. يماي حين اسمع بنحر يصيح، شي يصيح الولد، يصيح ابويا، يصيح يمه، كان اسمع بنحر يصيح. يماي تفارقنا يا يمه وهاي هي ما تملي الحزن بالروح. لبني على الشرب تطول العمر، لبني كنت مفكره يا هالناس. وعلي الله يعين كل من مفارق وليده وشاب عزيز على قلبه. تقول كنت مفكره يا هالناس ليلة، تقول كنت مفكره يا هالناس. لبني من يكبر يشيل الحمل ليا، من يكبر شبي الحليم ليا. حس اريد نواس الحسين.